Exclusive by Zak Zak Sbati. اسطول وغيس كاش بلايص والازمة في البوطي جايز خوانا ناميرا يونا مار يونا مار عينا بهدا البوبوار يونا مار يونا مار وكرهنا بهدا الاستوار يونا مار يونا مار. طلع الدولار هبط الليرة ودارها أردوغان راهو في حيرة. علي 200 دانيال صاحبي 400 500 دانيال قال يحيى ابراهيم مولاي السلطان. كل واحد باسمه كل واحد بقدره. من عندي انا سيف هذه الاولى من الاولين. اعطينا تشويقه حر على مولاي السلطان كاع الصلاة كاع لي زايدين كاع الجرمان. اي ما شفت والو. اي تشويقه كاع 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 وكاع يديكم سوا كاع كاع كاع. Exclusive by Zak Zak Sbati. قال لي من عند الاستاذ الصديق 400. قال لي تحيا بنتي رزان. وما كانش الرايس كاين صويرة بسطول وغايس ما بين تمشية جمرايس والأزمة كبيرة في البوطي جايز خوانا ناميرة. ما كانش الرايس هادي 200 زيرو صاحبي. قال لي خويا ابراهيم ولا يسمع ويا ابراهيم ويا ابراهيم خلينا نزهو معاك شرطة طولي كاع. سي سي وما جابش عيساوة جاب البقلاوة وما جابش عيساوة جاب البقلاوة في البوطي جايز. هادي الجلال جلال سي جلال جوكر. هادي 100 200 400 جلال. هادي 500.